يا باشا اقسم بالله ما سرقت حاجه من حد، والله العظيم ما عملت حاجه. يا باشا مش حضرتك فتشتها وما لقيتش اي حاجه؟ بس ممكن تكون اتصرفت في المسروقات. وبعدين ايه اللي يخلي جوزك يتهم تهمه زي دي؟ جوزها؟ جوزها مين يا باشا؟ سعادتك اكيد في حاجه غلط. راويه لسه ما اتجوزتش. والله والله يا باشا ما اتجوزت. امال نادر التمساح ده يبقى مين؟ ما هو جوزها. على العموم هو جاي دلوقتي، وان شاء الله الموضوع ده يتحل. الكلام اللي بيقوله الباشا ده صح يا راويه؟ انت اتجوزت نادر التمساح؟ مش وقت يا ريكو دلوقتي، خلينا نشوف المصيبه اللي هي اتحطت فيها. اطلعوا لي بره انتوا الاثنين دلوقتي، اتفضلوا اتفضلوا. هو انت اهلك ما يعرفوش انك متجوزه نادر التمساح؟ لا محدش كان يعرف. وايه اللي يخليه يتهمك انك سرقت منه الحاجات دي؟ عشان مش قابلاه ولا طايقاه، بيتهمني بتهمه عشان يكسرني ويذلني. يا رب والنبي يا رب.